السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي ازيكم عاملين ايه؟ انا جايه لكم النهارده بوصفة جديدة مع اكل بيتي مع دودو وسمسم. هنعمل مع بعض النهارده برام الرز باللحمة. برام الرز باللحمة ده بنبقى مبهورين بيه جدا عند حسني وعند بلبع. لا ولا تقولي بقى حسني ولا تقولي بلبع، هنعملوه بطريقة مطبخ اكل بيتي مع دودو وسمسم. امشوا معايا بكل خطواتنا وكل تكاتنا وهتشوفوا برام الرز بتاعنا ولا بتاع حسني. وهنعمل معاه النهارده برام بسله، وانا عملته معاكم كتير قبل كده. فانا هكتفي بس ببرام الرز عشان ما تتوهوش. هنسمي الله بقى ونشوف خطواتنا في اللحمه بتاعت برام الرز هنعملها ازاي. انا دلوقتي بقى حاطه على الطاسه بتاعتي شويه زيت ذره وشويه زبده. الزبده بتسيح، حاطه الزيت الاول وحطاها كده عشان ايه تسيح وما تتحرقش. اول ما تحمى كده على النار هقول لكم هنعمل ايه. هنزل بقى باللحمه كده. انا طبعا يا حبايبي لازم النار تبقى عاليه جدا على اللحمه عشان مش عايزاها تنزل ميه. وطبعا اللحمه دي بقى بتاعتك انت، حسب الكميه اللي انت محتاجاها لجرام الرز بتاعك، انت اللي بتتحددي في الكميه دي. وهقول لكم بنعمله ازاي جوه البرام علشان اللحمه ما تطفش على الوش ويبقى شكلها وحش وتنحرق جوه البرام كده وميبقاش لها شكل. احنا بس نعمل خطوه خطوه مع بعض. الاول نشوح اللحمه ونظبطها ونرجع نشوف هنعمل ايه. انا بنزل بس بكميه اللحمه الاول كده كده تمام. وطبعا انا معليه النار دقيقه وارجع له. انا دلوقتي بقى حبايبي بشوح في اللحمه. هنشوح اللحمه بس كده؟ لا، احنا لازم نتبل اللحمه ونبهرها. انا بنزل عليها بمكعبين ماجي كده وشويه توابل لحمه وشويه فلفل اسود. بس الملح مش هضيفه دلوقتي عشان اللحمه ايه تستوي. هو اللحم اللي هنستنى، الملح بس اللي هنستنى عليه في الاخر. انا دلوقتي بقى قعدت اعمل في اللحمه كده كويس وقلبتها كويس بالتوابل اللي فيها دي ما عدا الملح زي ما اتفقنا. الملح مش هضيفه دلوقتي، خليتها واخده اللون البني الجميل ده. اوعى نقولهم نحطها مسلوقه او كده، لا خالص، مش هيبقى عليها اي طعم. انا دلوقتي بغلي ميه على الكتل وهنزل عليها اسويها حوالي ساعه الا ربع. هخليها تسويه ويلدن، مش ويلدن جدا، لا ويلدن تكون مستويه برده. وجدا دي بقى هتبقى وهي في البرام. انا بقى كده حبايبي غاليه الميه في الكتل، انزل بالكميه كلها كده. اول بقى ما تشرب الكميه دي هقعدها حوالي ساعه الا ربع على البوتاجاز تستوي. لقيتها نيه سنه هحط كمان شويه ميه. لقيتها استوت خلاص كده يبقى اوريدي هنطفي عليها ونحطها في البرام. استنوني واحنا بنحطها في البرام وبنحط الرز عليها ازاي. انا سويت حبايبي اللحمه زي ما انتم شايفين كده. طبعا برامه الرز قدامي اهي، حطيت فيها كميه الرز اللي انا محتاجاها. طبعا كل برام بعيره عادي، بس بخليه ناقص عن الرز سنه صغيره اعمل قيمه اللحمه اللي انا هحطها. هوزع اللحمه في البرامه بتاعتي وارجع لكم. انا بقى حطيت بقى حبايبي في كل برام كده 4 حتت. ده كبير شويه، حطيت فيه حبه يعني 8 حبه. عملت يعني على قد ما ناب الشخص. هحط عليه بقى الرز. هغسل الرز وارجع لكم وانا بحطه عليه. حبايبي انا قسمت اللحمه زي ما اتفقنا في البريمه قبل من شويه وغسلت الرز. هنزل بقى بالرز. طبعا الرز ده لكل برام انا معيره الرز بتاعه. فانا غسله الرز على قد البريمه اللي انا هعملها. وقسمت اللحمه كده زي ما انتم شايفين. هحط بقى الرز في بريمه اللحمه ديت وبعدين ارجع لكم. حبايبي انا عيرت الرز اهوت وحطيته على اللحمه. اللحمه بقى ما ينفعش نحط عليها اللبن كده، هتلاقي اللحمه طفت على الوش يبقى شكلها وحش. احنا بنحط المعلقه على ظهرها كده ونتنينا ننزل باللبن كده. هنزل بقى بكميه اللبن كلها كده وارجع لكم.
انا حبايبي طبعا انا حطيت كله لبن زي ما انتم شايفين، بس حطيت ربع كوبايه ميه في البريمه الصغيره، يعني لازم يبقى فيه ميه في اللبن لازم. وهحط بقى دلوقتي ايه القشطه، وهنزله بقى ايه، هدخله بقى الفرن. احط القشطه كده ايه على وش البريمه مع شويه زيت ذره صغننين كده. مش عايزه اطول عليكم بقى بصراحه اكتر من كده. زيت الذره بيلمعه، وهدخله بقى الفرن وارجع لكم وانا بطلعه من الفرن. حبايبي ايه رأيكم في شكل اكلنا النهاردة؟ عملت معاكم برامل رز الحكاية تحفة جدا، يا رب تجربوه بجد، ما تقوليش حسني ولا بلبع. بصوا جربهم برامل رز على طريقة مطبخ اكل بيتي مع دودة وسمسم، هيعجبكم جدا بجد، اعتمدوها. انا مش بعمل معاكم حاجة كده بعملها لأول مرة، لا، انا الحاجات دي بنعملها من سنين. يا رب تكون عجباكم وتجربوها. وعامله معاه برامل بسله طبعا، عملته معاكم كتير قبل كده. وعامله بقى شويه مشاوي كده بسيطه، لان احنا عندنا هنا ما بنحبش اللحمه في الخضار خالص، بيحبوا النواشف. فهي دي كانت وصفتي لكم النهارده، يا رب تكون عجبتكم. اللي لسه بقى ما عملش لايك ولا شير ولا سبسكرايب للقناه، ينزل يعمل لايك وشير وسبسكرايب ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم مننا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.